بسم الله الرحمن الرحيم قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت ج- جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء بارك به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصح ولا ينفعكم ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون